حبيباتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم غنشارك معكم واحد الغدا سبيسيال، لان هاد الاكله هادي كتجي كتحمق وكتعجبني وفريمون غادي الا جربتوها غادي توليو مدمنين عليها. بالنسبه للبنات هنايا عندي غادي تشوفوا المقادير. هنا عندي القزبر ومعدنوس، ربطه تكون صغيره، كتروا شويه من المعدنوس على القزبر. عندي نص حامضه كنعصرها. الزبده هي السر في هادشي كامل، كنطحنها مع هاد المقادير. الزبده البنات اللي هي من السما بالثومه ومن السما باعشاب، كتجي رائعه. كنشريها هكا باش نقول لكم الصراحه، هي بحال زبده بلديه فيها الماء، زوينه. كنخلطها مع هاد نرمي نص ديال ديك الباكيه اللي فيها 150 غرام، اللي كنرميها مع القزبر معدنوس مع الثومه، شي 6 ديال الفصوص ديال الثومه، ونص معلقه ديال المساخن اللي هي بيان سور يكونوا مسخن على اليد، ما يكونوش كيتشراو من الزنقه، يكونوا شارينهم ولكن على اليد يعني مطحونين على يديكم. الوغ البنات نص معلقه، كيبقى لكم الاختيار، ولكن هنا داك المساخن مع داك الشيء هكاك مع الثومه مع الربيع، يا سلام. هنا البنات كندهن الدجاجه ديالي اللي هي ديجا بيان سور رقتها وكل شيء، غسلتها من داك الحامض وداك الملحه وداك السكينجبير. وابخي البنات كنجيب كنشرمل هذا الشيء كامل. الا لاحظتوا هنا ما كاينش الزيت، ما زدت لا زيت لا والو، هذاك الشيء اللي طحنت سمحوا لي مع الزبده. صافي كنشرملها هكا وكنخليها ساعتين د المكانه بهاد الشرموله في الثلاجه. خاصك تصوبيها الصباح باش هي كطيب على نار مهيله. كطيب 4 سوايع في الفران، ولكن كتقلي الفران، يعني ما بين انا عندي ما بين 140 حتى 160 درجه من الفوق ومن التحت ديال الضوء. كنخليها 4 سوايع كطيب. ما نقولش لكم العظام ديالها كيتفرتوا البنات من كثرت اللي كتجي لذيذه وطياب مهيل، كتجي مشويه ما مشويه، كتجي المهم فوق الفاخر ما فوق الفاخر، ما كتعرفيهاش كيفاش دايره طيبه. هذا هو السر في هاد الدجاجه هادي اللي كتجي ملد منها ما كاينش. الوغ البنات كما كتشوفوا كندير بابي كويسون، كندير بابي الومنيوم، كندير الدجاجه على الصدر ديالها كطيب. ملي كندير على الصدر ديالها كطيب كما قلت لكم كنخلي درجه الحراره ما بين 160 140 بحال هكا. المهم انا دابا حاليا غادي نشعل على دابا غنشعل على 160. الوغ كتبقى 4 سوايع كطيب كما قلت لكم بالضبط في الفران ديال الضو من الفوق ومن التحت. كندوز ان ندير داكشي اللي غنرافق مع الدجاجه بالشرموله اللي بقات عندي من باش شرملت الدجاج. هنا البنات عندي لي شو الموف اللي انا غنديرو مع العويدات ديال القزبر ومعدنوس. ديك العواد القزبر ومعدنوس اللي شي مره كنقطعوهم كنرميوهم، هادوك ما غنرميهمش، كنغسلهم وكنخليهم بقياس واحد، وغنديرهم مع لي شو هنايا وشويه د الابزار وشويه د مليحه ومعلقه زويته البلديه. ويلا كتبدا تطلع فيه الغليه السخونيه، غنحركو غنقلبو هكا وغنخليه غنطفي عليه وغنغطيه بالغطايه ديال الزاج، وغنخليه بحال كيطيب في داك السخونيه ديالو. وهو البنات ملي كديري هكا بهاد الطريقه دي وكتطفي عليه كيبقى شاد راسو وكيبقى غزال. حيت نتوما عارفين الخضره ما خصهاش طيب بزاف باش تبقى ديك يعني شويه نستافدوا من ديك من الالياف ديالها ولي فيتامين ديالها. اما اللي طابت بزاف ما قدينا والو. ندوزو للطبق الثاني او باش غنرافق يعني الدجاج. هنا عندي فلفله خضراء، فلفله صفراء، القرعه الخضراء، وعندي خيزو. هنا كما كتشوفوا لي شو هنا طلع فيه الغليه، كنقلب وغنطفي عليه وغنغطيه وغنخليه. الوغ البنات هنا فلفله الحمر، الفلفله الخضراء وفلفله اللي عندكم، فلفله حمراء اللي عندكم اللي بغيتو ديروه. المهم انا اختاريت اختاريت هاد الخضره هادي كتعجبني. غنديرها البنات، غادي نجيب المقله وغادي ندير شرموله ديال الدجاج اللي درت، غنزيد في المقله ديك شرموله وغندير عليها هاد الخضيره هادي وغنخليها طيب على المهل بشويه. بيان سور ديك الطياب ديالها على المهل باش ما تطيبش في خضره، وباش عاوتاني ما تهبطش في خضره كما كيقولوا، ما تبقاش عاود خضره في خضره. مهم ما بين وبين. وكنبقى بنفس الطريقه البنات حتى كيطيب ليا هذا الشيء كما كتشوفوا. كندير في الاول فلفله وكندير سميتو الخيزو، اللي انا خيزو قطعته شرائح، يعني قطعته دي ترونش ولكن رقاق. غادي ندير سالاد اون اتوندون كطيب ليا الخضره. سالاد هنايا عندي درت سالاد
لا روكيت البنات، ودرت الخيار ودرت الكيوي، وبيان سور خلطتهم البنات بالفينيغر ديال التفاح، ودرت شويه ديال اسمحوا لي ديال الابزار وشويه د مليحه، ما درتش الزيت. هنا الفيرميسيل البنات ما شاركتهاش معكم، ولكن سي تري فاسيل. هذيك شويه الشرموله اللي بقات ليا دوزت فيها الفيرميسيل مع شويه ديال الشامبينيون والحامض مصير ديال الدار، صافي. غير على ما هكا طلعت فيها، حيت هي راكم كتعرفوها كتكون ديجا مسلوقه. خلطت هذيك شرموله مع ديك الحامض مصير ومع ديك الشامبينيون اللي هو شويه غير تشحر، وصافي وحطيتها هكا في الجناب. والفيرميسيل البنات تكون ديال الا كانت افضل انها تكون ديال الروز تكون احسن باش تكون زوينه وصحيه. هنا البنات هذاك الخيزو اللي كتشوفوا شرائح هكا جبدتو، بقيت كندورو هكا وكنديرو فوق الصدر ديال الدجاجه. تيلمون البنات الدجاجه تبارك الله الطياب ديالها بحال الزبده وبحال مشويه. عرفتي العظام ديالها مسكينه تهرسو قبل ما نديرها في لو بلا ديال باش نحطها. هنا اللي شو البنات طاب، شوفوا كيفاش كندير عليه الحامض، كنعصر عليه الحامض من بعد ما كنحطو في لو بلا. هنا سلطه اللي خلطتها خلاص، وديك الخضيره دورتها في الجناب، ديك القريعه، داك الفلفله الصفراء داك. وبالصحه والراحه كنتمنى انكم تجربوا الطريقه ديال الدجاج رائعه جدا جدا، يعني فريمون تستاهل التجربه. ولكن كما قلت لكم تكون زبده من السما بالاعشاب والثومه، وحقيقه كدير فارق. ولكن راه خصها تطحن البنات مع الطريقه اللي درت، خصكم ديروها يعني ماشي تخليو الزبده تالتالي، ولا طحنوها هكا في الميكسور مع الربيع والثومه بيان سور والحامض. بالصحة والراحة البنات، شكرا على لي كومونتير، شكرا على التعليقات ديالكم الزوينة. نخليكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. ما تنساوش تحطوا لايك وتدعموني باش لي فيديو يكون ديما الجديد. السلام عليكم حبيباتي.